السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم نهار ديال اللوبيا، وشكون اللي ما كتعجبش اللوبيا؟ المهم هذا الفيديو قرابيته صراحه تلبيه لطلب واحد الاخت، قالت لي جيهان عافاك شاركي معنا كيفاش كديري طيبي اللوبيا، راه كيعجبني طيابك. تفكرتها على داكشي قرابيت هذا الفيديو، نتمنى انها تكون كتشوفني. المهم هنايا عندي اللوبيا راني مفزقاها، هذا الماء مفزقاها ليله كامله، عاد غنصفيها. عندي هنايا جوج حبات ديال الطماطم طايبين، قطعتهم طريفات صغيورين، تقدروا تحكوها الا بغيتو. وعندي هنايا واحد البصله متوسطه حتى هي مشلضه. عندي هنايا القزبر والمعدنوس والثومه. انا في اللوبيا كندير القزبر اكثر من المعدنوس لحقاش كيعطيها واحد المذاق واعر بزاف. وعندي هنايا ديروا 5 حتى 6 ديال الفصوص ديال الثومه، كتبغي حتى هي الثومه كتجي زوينه. غنطحن هادشي مزيان. بالحق البنات اللي دائما كيسولوني على هاد الطحانه هادي من خديتها، هادي انا راني خديتها من الليدل، واللي كيهمها الامر هاد السيمانه ان شاء الله نهار السبت راه غيجيبوهم في الليدل. زوينه بزاف، شحال وهي عندي فيها شي 6 ديال البياسات، والثمن ديالها رخيص 20 الاورو. كانوا جابوها في الغوص في الكحل والابيض، وهذا الاسبوع ان شاء الله نهار السبت في الليدل غيجيبوها واقيلا في الاحمر والابيض والكحل. المهم درتها لكم في راسكم. غنحتاج كذلك معلقه كبيره ديال طوماطي كونسنترادو. اللي ما بغاش يديروا ما يديروش، انا هذا كناخذه من ميركادونا. بالنسبه للعطريه اللي كندير انا، كندير الكمون. هنايا عندي معلقه صغيره عامره ديال الكمون، معلقه صغيره ديال التحميره، الملح على حسب الذوق، وعندي واحد ربع معلقه ديال الابزار. انا ما كنديرش اللوبيا سكينجبير لحقاش ما تعجبنيش المذاق فيها بسكينجبير. غنجيب الكوكوط وغندير فيها شويه ديال زيت الزيتون، وغنحط هاد الخضره اللي عندي مطيشه والبصله تشحر حتى نحس بان هذاك الماء ما بقاش في مطيشه. فاش كيبداو كيتشحروا كنضيف هذيك العطريه اللي عندي، وكنضيف كذلك واحد المعلقه كبيره ديال الطماطم مركز. انا غنضيف جوج صغار، وغنخلط كلشي مزيان. غنخليهم يتشحروا حتى يتبخر كاع هذاك الماء اللي كاين في مطيشه. بعد ما تقلت ليا الخضره بقات كتبان غير زويته، داك الماء تبخر. غنضيف اللوبيا. هنا تقريبا راه عندي واحد 300 غرام ديال اللوبيا، راني صفيتها من الماء. غنحرك مزيان، وغنضيف هنايا البنات عندي القزبر والمعدنوس والثومه اللي طحنت. غنضيف نص الكميه، غنضيفها دابا. وهاد شويه اللي بقى حتى الاخر عاد غنزيدو. دابا غنزيد الماء. هاد اللوبيا اللي عندي انايا دغيا كطيب، ما كتحتاجش الماء بزاف، يعني غنغطيها كامله حتى ما تبقاش تبان، ولكن ما غنكثرش الماء، غنفوت غير بواحد 2 سنتيم صافي. راني غطيتها وزدت عليها الماء غير هكا شويه من الفوق، لحقاش اللوبيا اللي انا عندي دغيا كطيب، يعني 20 حتى 30 دقيقه كطيب وما كتحتاجش الماء بزاف. الا كثرت لها الماء كطيب وكتبقى ليا الميه، يعني نتوما على حسب اللوبيا اللي عندكم. هذه البنات هي اللوبيا اللي انا كنستعمل كاتيجوريا اكسترا. هذه كناخذها من ميركادونا، راه دغيا كطيب وما كتحتاجش الماء بزاف. انا دابا سديت على الكوكوط من تبدا تصفر، غنحسب 25 دقيقه وغنحل عليها. بانت ليا طابت تبارك الله، بانت ليا باقا غنزيدها 5 او 10 دقائق. المهم بعد نعاودو نتلاقاو. بعد ما دازت 25 دقيقه حليت عليها، راني قصتها تقريبا طابت، ولكن باقي ليها واحد شويه. غنزيد نسد عليها نخليها 10 ديال الدقائق ونعاودو نتلاقاو. وها هي البنات اللوبيا راها طابت ليا. حليت الكوكوط بعد ما دازت 10 ديال الدقائق، زدت عليها داك شويه ديال القزبر المعدنوس اللي بقى ليا، خليتها تغلى واحد 5 ديال الدقائق وطفيت عليها صافي. ها هي دابا اللوبيا عندي انا واجده، وغنوريكم باش غنرافقها. غنرافقها البنات بالبحرار اولا الميخيونيس، هادو خديتهم من ميركادونا. غنحيد لهم هاد الشبيكه، غنقيهم غير واحد شويه من هاد الزغب اللي كيكون فيهم، وغنديرهم في الطنجره غنطيبهم على البخار صافي. كنشعل عليه على طنجره بحال هكا، ما كنزيد ليه لا ما لا عطريه لا حتى شي حاجه، هكا
كنزيد ليه فقط غير ورق سيدنا موسى، وكنغطيه على نار متوسطه حتى كيتفتح كامل، وكنطفي عليه راه ما تياخذش الوقت في الطياب بزاف. وصافي هذه هي الماكله اللي وجدت اليوم. ها هي اللوبيا كيف ما كتشوفوا كتجي بنينه بزاف، جربوها وردوا عليا الخبار. وهنا هادو راه دغيا تيطيبوا، يعني اون فوا يتحلوا واحد جوج ديال الدقائق وطفيو عليهم، ما تخليهمش يطيبوا بزاف سينو راه كيوليو كي البلاستيك. وهذه داك الزويته حاره اللي كنت صايبتها معكم داك النهار، كتجي مع اللوبيا ومع القطاني زوينه بزاف. ايوا هذا ما كان البنات، وبالصحه والراحه اللي بغات تجي تغدى مرحبا بها. وجيت لهاد المحل هذا خاصني ناخذ شي حويجات، وقلت علاش لا ما نديرش لكم واحد الجوله فيه. هاد تيندا هادي راه معروفه في اسبانيا، وكاينه في بزاف ديال المدن، كاينه في غرناطه، كاينه في خاين، مالاغا، كوردوبا، كاينه في سيفيا، كاينه في فالنسيا، في مدريد. المهم في بزاف ديال المدن الاسبانيه، خاصكم فقط تقلبوا في جوجل واش في المدينه فين ساكنين كاين ولا لا. وبالنسبه للاشخاص اللي ساكنين في اوروبا فيقدروا يطلبوا منتوجات ديال هاد الماركه هذه عن طريق امازون. كتبيع اي حاجه ديال الدار تخطر لكم على البال، والاثمنه صراحه جد مناسبه. كاين اللي داير 10 الاورو اغلب الحوايج. المهم هانتوما غتشوفوا معايا كلشي بعينيكم. هذه هي الدخله ديال المحل. المهم دابا راه عندهم اكثر من المحل عامر بالالعاب ديال الاطفال الصغار، راكم عارفين دابا راس العام. المهم بغيت نوضح بانه انا راه ما دايرش ليهم الاشهار، ما مخلصه، ما شاده شي فلوس، ما شاده حتى شي حاجه. فقط انا هذا المحل كيعجبني، واخده ما عندهم شحال من حاجه وصدقات ليا مزيان، على داكشي بغيت نشاركو معكم. تقدروا تلقاو فيه اي حاجه ديال الدار، ديكور، الاثاث، داكشي ديال الكوزينه باثمنه جد مناسبه. المهم انا غندير معكم واحد الجوله خفيفه غير باش تاخذوا فكره وتشوفوا شنو هما المنتوجات اللي كيبيعوا. راه عندهم اي حاجه، القطارات ديال القهوه، العصاره ديال البرتقال، عندهم الماكينات ديال الطوست، عندهم الشوايات، اي حاجه بغيتوها تخطر لكم على البال تلقاوها في هذا المحل. اغلبيه ديال الحوايج الاثمنه ديالهم 10 اورو، ولكن كاين اللي داير 20 الاورو، كاين اللي داير 15 الاورو. المهم راه كل حاجه حاولت اني نقرب لكم الثمن ديالها باش تاخذوا واحد الفكره. وراه عندهم الجوده، ماشي زعما شري اليوم ورمي غدا. المهم نخليكم تشوفوا كل شيء بعينيكم وفرجه ممتعه. وهنايا هادو كاملين دايرين يعني 10 ديال اورو، كل باكيه ديال القراعي دايره 10 ديال الاورو. هادو كل وحده فيها يترو، جايين 8 ديال القراعي ب 10 اورو. كذلك هاد القريعه هذه ديال الزاج والغطايه ديالها ما كتصداش حتى هي ب 10 الاورو. وجاي هاد الباك هذا في هذيك القريعه كبيره، وجايين معاها 4 ديال القريعات الصغيورين حتى هما ديال الزاج دايرين 10 ديال الاورو. كل شيء هادو هنايا الثمن ديالهم يعني 10 ديال الاورو. جايبين صراحه بزاف ديال الحوايج زوينين. هادو تصلحوا يعني للصيف تعمروهم بالعصير، جايين مع الكويسات ديالهم حتى هما الثمن ديالهم 10 الاورو. كل كاخه فيها 6 ديال القراعي. هادو كذلك يصلحوا نديروا فيهم كونفيتير كبار، يعني ماشي صغار اولا العطريه او اي حاجه، حتى هما كاملين دايرين 10 ديال الاورو. هادو كذلك 4 ديال طاسات مربعين ديال الزاج بالغليليقات ديالهم، حتى هما 10 الاورو. المهم طلعت ليكم في الراس بهاد 10 اورو. كاع هادشي اللي كتشوفوا راه داير 10 الاورو الا هادي،
الا هادو ديال اللي فيهم الماكله ديال وليدات صغار حتى هما ديال الزاج راه دايرين لها 15 اورو. اللي كيكون زايد على 10 اورو كيكونوا ملصقينه في الكاخه. هادشي كامل كيدخل الفران، جايين يعني جوج ماشي غير وحده، جايين جوج ديال الزاج حتى هما 10 اورو. كاع هادشي اللي كنوري لكم دابا. وكاينين هادو ديال العطريه اللي زوينين بزاف، جايين 5 صغار وثلاثه كبار، وراهم فيهم الزاج باش تقدروا تشوفوا شنو لداخل. وهذاك الماتيريال اللي فيهم راه ما تيتصداش، يعني عندهم الجوده، ماشي غتشري الحاجه غتستعملوها واحد شويه وغتصدى لكم. يعني كاع الماتيريال راه نتوما الا شكيتوا في الحاجه قراو الكاخه راه كتلقاو اثيرو انوكسيدابلي، يعني على انه ما تيتصداش. وكاين كذلك هاد الخويغو ديال الماس اللي عجبني بزاف، عطيوني الراي ديالكم فيه. حتى هو كيجي عاطي منظر في المطبخ وفي نفس الوقت كيبقاو المويسات مجموعين. المهم كاينين بزاف ديال الاشكال والانواع، كاين اللي نورمال، كاين اللي جايين ديال سيليكون، كاينين اللي فيهم اللوينات. هادو كاملين الاغلبيه دايرين 10 ديال الاورو الباك. وحتى هاد الخزانه هذه صراحه عجباتني، الثمن ديالها 20 ديال الاورو، جايين فيها 4 ديال الصناديقات ومتوله، يعني نقدروا نديروا فيها بزاف ديال الحوايج، خاصه اللي غيجيها مثلا شي مولود جديد تقدر تنظم ليه الاشياء ديالو. وحده دير ليه فيها لي كوش، الاخرى دير ليه فيها لي برودوي اللي كيستعملهم في الدوش. المهم تقدر دير بها بزاف ديال الاستعمالات. وعندهم حتى لي زورات ديال البيوت ديال الاطفال الصغار، صراحه اول ديندا نلقاهم تيبيعوهم رخاص، هادو دايرين لهم 10 ديال الاورو. كاينين اللوينات ديال البنات وكاينين اللوينات ديال الوليدات، وكاينين كذلك اللي سخانين ديال الشتاء ديال دابا، وكاينين اللي باردين يعني ديال الصيف. صراحه رخاصين 10 اورو، انا ما عمري ما خديتهم بهذا الثمن.
يعني واخداهم ب 25 و ب 28 ديال الاورو. دايرين لهم الثمن جد مناسب. وكذلك كيبيعوا يعني الادريدون هادوك دوك لي كوات اللي كيكونوا سخانين، دايرين لهم 20 ديال الاورو. وكنظن انا على انه في الرباخص راه كيزيدوا يهبطوا لهم في الثمن. عندهم داكشي ديال الوليدات الصغار صراحه الثمن جد مناسب. نتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم وتكونوا استمتعتوا بهاد الدويره اللي درت معكم. الا كان هاد المحل في المدن فين نتوما ساكنين، سيروا ضربوا دويره، ما خاسرين حتى شي حاجه. راه غتصادفوا بزاف ديال الحوايج اللي كينفعونا في الدار، لا الديكور لا الادوات ديال المطبخ، بزاف ديال الحوايج. وراه ما صورتش لكم المحل كامل، صورت غير البلايص اللي كانوا خاويين. كاين واحد جهه اخرى اللي فيها الماكينات ديال الرجال، ماكينات ديال الحسانه، ديال التحسان ديال الوجه، ديال الشعر، السيشوار، البلانشا، المشاطي اللي كيخدموا بالضو، اللي كيكونوا كيسرحوا كيديروا بروشينغ للشعر. المهم فيه بزاف ديال الحوايج. نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، ونتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله.